أحلى أنسة ديبة بالعالم كلها. الله يخلي لي إياك يا جودة. شرفة. جودة، اسمع هالنكتة. هاتي لشو. قال ثلاثة بدهم يسافروا بال train، قاموا شافوه لل train مشي. ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ لا. كملي كملي عم اسمع. قام بعدين قرروا يوقفوا لل train، اجى اول واحد لبطوا لبطه قامت انكسرت اجره. الله يلعن شيطانك، موتيني ضحك موتيني ضحك. ولك شو هالنكتة؟ اما خلصت؟ ما خلصت فلا قدام يعني. كملي كملي حياتي انت. قام الثاني ضربه بوكس قامت انكسرت ايده. لعبة لعبة بأحلى، لعبة بعيون عيون شيطانك على هالاسلوب ما احلى بالنكات. اما خلصت ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ كملي لكن كملي عم بسمعك كملي. قام الثالث نط على ال train وكمشوا من داخونته هيك، قام ال train طوق طوط طوط طوط، قام قال له الثالث ما بتركك لحتى تموت. خلصة؟ موتيني من الضحك، الله يجوزك يا هالنكتة، الله يجوزك يا هالنكتة. خواطري لعبة خواطري ما عاد فيني. لعبة مين حكي لك اياها من هالنكتة؟ لعبة بتجنن. مينو مينو حكي لك اياها مينو؟ ما بتذكر، هيك وقت اللي كنت بالمدرسة. وقت اللي كنت بالمدرسة ما